دي رقبتك اللي هقطعها لك يا حلوه. انت مين؟ انا هقول لك على كل حاجه. انا مش عايز اعرف عنك حاجه. انا هنسى الماضي كله، ولا بتشتغلي لحساب مين، رشدي او اي مخلوق. انا هعمل معاكي صفقه. صفقه ايه؟ الصوره اللي على الموبايل تتمسح، والصوره دي تتحط في دماغك وفي عينيكي ما تفركيش ثانيه. اوكي يا حلوه؟ اوكي موافقه. كده تبقي نهله اللي انا شفتها اول مره في المكتب، وقلت عليها مش مجرد سكرتيره، عرفت انها ذكيه، ذكيه قوي. تعالي، دي المخ كله والجمال كله، الحلاوه كلها. ما تخافيش، مش يا نهله ما جاتش النهارده؟ لا يا فندم، ما باين عليه ما جاتش النهارده يا فندم. ولا عماد؟ ولا الاستاذ عماد. اتصلتوا بنهله بالتليفون؟ كل تليفوناتها مقفوله. غريبه، بس عربيتها تحت قدام الشركه. اصل امبارح بالليل حضرتك نزلت من الشركه وسابت عربيتها وركبت مع الاستاذ عماد. جميل قوي. رشدي بيه، اوعى تفهمني غلط، دي مجرد نزوه. لا ما تخافش، انا فاهمك صح. انتوا بتكملوا شغل المكتب هنا مش كده؟ اختار يا عماد، ده ولا الشوكولاته؟ رشدي بيه، انا طول عمري ملكك، اختاري. وانت يا حلوه، ده ولا الشوكولاته؟ الشوكولاته. خدي، يلا قوم البس عشان ورانا شغل، يلا.
طبعا المكان واضح قدامكم. المنطقة احنا دارسينها كويس قوي. تمام. الخريطة سهلة وكله تمام قوي يا ريس. وبعدين يا ريس اللي عجبني في الموضوع ان الشياطين الزرق مش هيكشفوا الخطة دي. الاول بالطابور. بالطابور ايه ده؟ ايوه بالطابور يا جدعان. بالطابور. بالطابور يا جدعان. بالطابور. بالطابور. بالطابور ايه ده؟ ولا كلمة. هات العيش ده يالا. لا خد فلوسي، خد ساعتي، العيش لا. ساعة ايه؟ ما احنا معانا ساعات، احنا مش حرامية يا كابتن. امال انتوا ايه؟ ثلاثي اضواء المسرح. احنا ولاد ناس. بس جعانين. بقول لك ايه، انا بايت هنا من امبارح عشان اخد العيش ده، وبصراحه يا قاتل يا مقتول. يبقى مقتول يا امك. يلا في ايه؟ البيت بيقع ولا ايه؟ انا قلبي اللي وقع، انا اتقفلت في الفرن بتاع العيش. فرن مين يا عم؟ انت بتحلم يا رايق. قوم يا رايق، خلي يومك يعدي يا رايق. لقيت شغل يا عواطيه. انت بتحلم، لينا شغل ايه بس؟ قوم هات لنا عيش من الفرن. لا افطر انت، انا فطرت في الحلم. فطرت في الحلم؟ قوم انت يا فرحان. انا بصيت، انا بعد ما اتقفلت في فرن العيش الموت جوعا ارحم. الموت جوعا؟ يا قلبت معاك لغه عربيه. نام يا اخويا. ايوه يا حبيبتي، عندي ليك حته خبر بقى. لسه حالا مخلص اخر مشهد في السيناريو. الف مبروك يا حبيبي. علشان خاطر المفاجأة الحلوة دي بقى انا هسمعك اخر حاجة كتبتها لك. علشان تعرف بقى مش انت لوحدك اللي بتألف، انا كمان بعرف. اسمع. لسه بينا كلام، مش عتاب وملام. يا جماله. ده البعد حرام، الله يصبرني عليه. قرب يا حبيبي خدني، قرب وتعالى الحضن، نهرب انا وانت العالم، عايشين في بس اتنين. انت عارفه يا رانيا، انا سمعت شعر كتير قوي، لكن والله العظيم اللي انت قلتيه ده احلى شعر سمعته في حياتي. لسه بينا كلام، مش عتاب وملام، ده البعد حرام، الله يصبرني عليه. قلت له ايه؟ برافو عليك. حد تاني يتكلم؟ طبعا. لسه بينا كلام، أشواق وغرام، حب وأحلام، إمتى هنتكلم فيه؟ لسه بينا كلام. طيب يا نوال أنا هكلمك بعدين بقى، ها؟ باي باي. صباح الخير بابي. بتكلمي مين يا رانيا؟ دي واحدة صاحبتي. صاحبتك دي بشنب ولا من غير؟ بشنب ازاي يعني يا بابي؟ لا طبعا. ثقتي فيك كبيرة، خدي بالك من نفسك. حاضر. صباح الخير يا حبيبتي. هاي يا رشدي. هنتغدى سوا النهارده؟ لا انا اسفه يا رشدي، مش هينفع النهارده. انت عارف ان عندي تمرين في الجيم كمان ساعه. قلت لك بلاش حكايه التمارين دي، هتضيع كرامتك. مال الكرامه ومال الجيم يا رشدي؟
اقري كتاب ميزات المرأة وانت تعرفي. باي. باي يا روحي. تعالي تعالي. حاضر يا ستي. يا لهوي يا لهوي يا ستي، في يا بت؟ حته دين حصان اسود. اسود؟ لكن ايه عليه زي القمر. ايوه كده فرحتيني. لابس اصفر فاخضر فاحمر. يا خراشي، شكله جاي يخطفك على الحصان يا ستي. استني. الو، كنا لسه في سيرتك يا منيل. اللي في الفنجان هيتحقق. تفتكر كده ان انت ممكن تيجي فعلا تخطفني على حصان اسود؟ انا عندي ميعاد مع رشدي بيه. اتفضلي حضرتك، اتفضلي. اتفضلي يا انسه. قلت لي اسمك ايه؟ نهلة ابراهيم. يا رب اكون نجحت في كشف الهيئة، مع اني متأكدة ان الصورة اكيد مش زي الاصل. اذا كنت تقصدي بالصورة يعني الشكل، ففي حالات كتير قوي الشكل بيبقى احسن من الاصل، بالتأكيد بيبقى له تأثيره. تقدري تقعدي. ميرسي. انت درستي ايه؟ انا خريجة اقتصاد وعلوم سياسية، بالاضافة لدراسة متميزة جدا في الكمبيوتر. انت اشتغلتي قبل كده؟ طبعا، في اكبر شركة كمبيوتر في المانيا. طب ايه السبب في انهم استغنوا عنك يعني؟ لا يا رشدي بيه، انا محدش يقدر يستغنى عني، لان كفاءتي متميزة ومتنوعة. بس لو تحب حضرتك تعرف السبب في استقالتي برغم المرتب المغري جدا، ما عنديش مانع. لا مش مهم، واضح انها اسباب شخصية، انا مش عايز اعرف. انت عندك فكرة احنا بنشتغل في ايه بالظبط؟ انا اعرف ان انتوا مجموعة شركات متنوعة المجالات، وده في حد ذاته مغري لاصحاب التميز واصحاب الجمال كمان.
تقدري تستلمي شغلك من دلوقتي. اتفضلي اوريكي مكتبك. اتفضلي. ده مكتبك، مبروك. ميرسي قوي يا رشدي بيه على رقتك وكرمك. اتفضلي. يانا يا مدوباهم يانا يا مقطعاهم يا اختي اسم الله انا حسيت فيها عود. تعالي يا بت قولي لي كده حضرت الفطار ولا لا؟ ما الفطار اهو يا قبلتي. الله قشطه بالهبل والمربى والبيض وكله تمام التمام. طب يلا يا حلوه اطلعي السرايق فوق قولي له ست الحسن والجمال بتصبح على عيونك. قشطه ولا مؤاخذه بعد الكلمه. الله في يا بنت مالك بتنقطي فرح بلدي ولا ايه؟ وخش عليا كده وقولي لي على طول في ايه؟ ما هو مش منظر بقى يا قبلتي ان انا كل شويه اطلع له الفطار واطلع له العشاء واقول له ستي بتصبح ستي بتمسي ويقول لي بالسلامه على كده. يعني ايه يا بنت قصدك ايه؟ انا قصدي ولا حاجه يا ستي. انا قصدي اقول ان انت لو طلعتي له الفطار العمليه هتمشي. هو انا اللي هعلمك يا قبلتي؟ والنبي يا بنت يا سعديه شكلك عندك حق. صباح الخير يا فرحان. دي خلقت واحد فرحان. طب يا اخويا قول لي اتفضلي وانا اقول لك يا احلى افوكاتو في الدنيا. افوكاتو دي في دفاتر الحكومه بس. دفاتر الحكومه بس. بقول لك ايه، انا يا اخويا راكبه قطر انبساط. خش صحي لي سرايق. انت يا عم رايق. ايه الدوشه دي على الصبح؟ قابل. صباح الفل على عيونك يا سرايق. مش معقول كده يا فوفا، صينيه كل يوم والتاني. وماله يا اخويا فيها ايه؟ عربون محبه زي ما بيقولوا. بالراحه عليا يا فوفا القلب يقف. الف هنا وشفا يا اخويا على قلبك اللي مدوخني ومدوبني ده وبالهنا واللذاذه ومن غير ازازه. ازازه ايه؟ ازازه التقل والجفا يا ولا. حبيبي انا الف هنا وشفا على قلبك. اخيرا يا رانيا خلاص خلصت السيناريو. معقوله؟ الف مبروك يا سعيد. انا متاكده ان الفيلم ده لما هيتصور اسمك هيبقى اكبر اسم سيناريست. بس عادي، انت عارفه يا رانيا اصعب خطوه لاي فنان الخطوه الاولانيه. وناوي تعمل ايه بقى بعد ما خلصت كتابه السيناريو؟ هاخد السيناريو واروح لشركه انتاج كبيره واوريه لهم ويا رب يعجبهم وينتجوه. سعيد انا مش قصدي على اللي هتعمله في الفيلم، انا بتكلم عن موضوعك مع بابي. موضوع ايه؟ هو انت مش ناوي تتقدم وتطلبني منه؟ بصراحه بقى يا رانيا انا عايز اجل الحكايه دي شويه، يعني لما اكون وقفت على رجليا كده اكون بعت لي سيناريو ولا اتنين. يا سعيد الموضوع ما يحتملش تاجيل اكتر من كده. انا كل يوم والتاني بيتقدم لي عرسان وعماله ارفضهم من غير اي سبب مقنع. وبعدين انا اضطريت اصارح بابي بموضوعنا، وهو قال لي لو الشاب ده فعلا واخد الموضوع جد وغرضه شريف ليه ما يجيش يتقدم. علشان كده انت لازم تقابله وتقرا معاه الفاتحه كمان، واي حاجه احنا ممكن نخططها مع بعض واحنا مخطوبين. ماشي يا رايق، ماشي يا رايق، بس اما تيجي كل ده سايبني قاعده لوحدي. منى انا خلاص لقيت الحل. اوبا يا مجنون، قول لي بقى وفرحني. جهاز تشغيل الشباب. وده يطلع مين بالظبط؟ ده جهاز اداري مهمته تشغيل الشباب اللي مش لاقيين شغل زي حالاتي. طب وانت بقى هتروح تقدم الطلب بتاعك امتى؟ انا فعلا جهزت كل ورقي وهروح لهم قريب. اخص عليك، ازاي تخبي عني خبر حلو ده؟ اوبا كنت عايز اعملها لك مفاجأة يا مجنون.
ايوه يا صبري، انا لسه واصل من قبرص حالا. حاضر هكلمه. لا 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 مش هنسى. ادعي بس ان يكون مزاجه حلو النهارده. حلو قوي قوي قوي. امور يا هاني. ده انت اللي تؤمر يا عماد بيه. ايه ده ايه ده؟ انت تعرفيني؟ طبعا، وهل يخفى القمر؟ طب ده انت تليفون حضرتك التليفون الوحيد اللي بوصله الرشدي بيه فورا. هو انت؟ نهلة ابراهيم، سكرتيرة رشدي بيه الجديدة. طب من فضلك بلغ رشدي بيه ان انا عايز اقابله. سوري يا عماد بيه، ما اقدرش. ده بقاله ساعتين منور اللمبة الحمراء ومنع اي اتصال بسيادتك. ساعتين؟ في حد معاه جوه؟ لوحده؟ لا يكون جرى له حاجه. طب والعمل؟ يا رشدي بيه، يا رشدي بيه، يا رشدي بيه. ايه في ايه؟ مش في لمبه حمراء منوره عندكم؟ اتفضلوا تعالوا. ايه الدوشه اللي كنتوا عاملينها دي؟ سوري يا رشدي بيه، اصلي انا والاستاذ عماد قلقنا عليك قوي. طب اتفضلي انت على مكتبك. اوكي. اقعد. قول لي اخبار قبرص ايه؟ التفاصيل كلها هتكون عندك في الملف ده. كويس اوي. بعد نص ساعة بالظبط خلي نهلة تتصل بمسيو خوري تقول له ان احنا جاهزين، بس السعر زاد 10% والتسليم في مصر. مفيش مشكلة، دي حاجة بسيطة كده. برافو عليك، ما بتنساش حاجة ابدا. رشدي بيه ما يتنسيش ابدا. شوف يا ابني، اسعد لحظة عند اي اب في الدنيا هي اللحظة اللي بيلاقي بنته بتتجوز وتروح بيتها، قاعد تخف عنه اكلها وشربها ولبسها، والواحد اتفرج بقى تربية اخواتها الصغيرين. يا عم عيب عليك اللي انت بتقوله ده. المهم طلباتك ايه؟ يا ابني انا ماليش طلبات، لو عايز تتجوزها من دلوقتي اتفضل شيل. ابوك بيقول لي شيل. شيل ايه بس؟ انت بتهزر. ايه يا بابا ده؟ هو انا كيس جوافه؟ المفروض انك تعمل لي منظر قدام الراجل اللي جاي يخطبني. منظر ايه؟ لما تبقوا مش لاقيين عشه تبيتوا فيها جوز فراخ وجايين عايزين تتجوزوا، يبقى منظر ايه اللي اعمله لكم؟ يا عمي هي دي سنة الحياة. نعم سنة ايه؟ حياة ايه؟ يا ابني هو احنا عايشين؟ ده احنا مدفونين بالحياة. معلش يا بابا والنبي، معلش لا معلش انت تعبان. نقول لي سنة الحياة. معلش حقك عليا. المهم يا عم ما قلتليش برضو ايه رأيك في الموضوع؟ عايز اقول لك ايه؟ ما قلت لك موافق. عايز تتجوزها من دلوقتي اتفضل خدها.
زغراتي يا ام فوزي، زغراتي يا اللي انت الخمارة، قلبتك الخطر الثاني. اي حاجه من ايديكي هتبقى حلوه يا حلوه. شكرا يا فندم، بس حضرتك ما تقوليش هتشرب. زبادي بالعسل يا عسل. طعمك يا فندم. لحظه يا حبيبي، قولي لي انت بتخلصي شغل هنا الساعه كام؟ الساعة 5. جميل. ايه رايك لو اعزمك على الغدا في اي مكان يعجبك انا وانت بس؟ لا والله ما ينفعش يا فندم، اصل انا بعد الشغل بخرج انا وخطيبي نتغدى ونتفسح سوا. خطيبك ده ايه؟ ما تزعلقيش. ما ينفعش يا فندم، لما زحلقه واحنا لسه مخطوبين، امال بعد 3 سنين هعمل فيه ايه بعد الجواز؟ لحظه يا حلوه. الله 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 الله، ايه يا سلوى؟ انت بتشتميني؟ لا يا حبيبي مش انت خالص، ده الراجل الغيتك اللي قاعد على ترابيزه 8 قاعد بيستظرف وفاكر نفسه دمه خفيف وقال ايه؟ عازمك على الغدا. الراجل ابو شعر اللي هناك ده؟ ايوه. طب سيبيهولي بقى وانا هفخفخه. اتفضل يا فندم. ايه ده؟ ده زبادي بالعسل اللي حضرتك طلبته يا عسل. ايوه بس انا ما طلبتوش منك، انا طلبته من المدمزيل اللي كانت هنا. هو حضرتك عايز الزبادي ولا عايز المزمزيل؟ لا انت هتفتح لي محضر ولا ايه؟ اتفضل ابعت المدمزيل اللي كانت هنا. خلاص مفيش مزمزيل، المزمزيل مشيت. لا المدمزيل ما مشيتش، هي قالت لي هتمشي الساعة 5. ولد بقول لك ايه يا ولد، روح انده المدمزيل وانا هبسطك. هتبسطني ازاي يا شقي؟ ايدك يا ولد، عارفك ولد بدي. خد 5 جنيه تاخدها وتروح تجيب المدمزيل وتيجي فورا. عايزني ابيع لك خطيبتي ب5 جنيه؟ ايه يا ولد مستقل بيها ولا ايه؟ لا انا مستقل بيك انت. انت قليل الادب جدا. ايه يا ولد ده؟ انا كده هاخد ضرب علشان لبست القميص ونسيت تلبس البنطلون. قليل الادب جدا. بس يا ولد انت المدير. ايوه انا. طلعه بره. الله بره. باي باي نتن. بره. قليل الادب بره، ما اشوفش وشكوا هنا خالص انتوا الاثنين. ما تتحمقش قوي كده اطقلك قرن. يلا يا رجب، الاستاذ سعيد وصل على ترابيزه اخواته. ايوه عارفهم، ترابيزه الفرسان الثلاثه. الحمد لله على السلامه يا عم رجب. الله يسلمك. لا ما شاء الله ما بتكبرش ابدا. اقعد يا عم رجب اقعد. بقول لكم ايه بقى يا اساتذه، انا هعملها لكم فن النهارده. نويت استغنى عن يوميتي واشتغل معاكم زبون. والله منورنا يا عم رجب. الله يخليك. هو الواد اخوك ماله؟ قاعد في البيت كده مش راضي ينزل النهارده. طرد من الشغلانه الجديده يا سعيد. يا سيدي فيها ايه يعني لما يطرد؟ ابونا ادم بنفسه اتطرد من الجنه واحنا مطرودين من الدنيا. حلوه دي صح. جرى يا استاذ رجب، بجيب لكم في ايه يقرا ربع قران على الترابيزه الغم دي. يا ولد بطل يلا الحركات دي. عيد
ما بلاش الكلام ده على الصبح، ده انا لسه طالعه من الفريزر وداخله على الصوله. انت هترقصني على نار هاديه؟ انا عايزاها مشعلله ومشعوره. لا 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 سيبك مني، انا سايباه في الفريزر عقبال ما يفك ويسيح براحته على ما فيش. صحيح انك ست فاجره وما عندكيش دم. هي حصلت كمان وفي بيت الراجل اللي انت شايله اسمه؟ شوفي بقى يا شاطر، انا كده وابوكي سعيد معايا وانا كده وبيموت في تراب رجليا. تراب ايه يا شيخه؟ ده انت في زباله. ابوكي بقى كيف الزباله. اخلصي يا قليله الادب. ايه ده؟ انت بتمد ايدك على بنتي؟ انت طالق طالق. بنتك هي اللي قليله الادب ومش متربيه. طب اطلعي بره، امشي من قدامي لحسن انت عارفه. رشدي بره يا رشدي، بره يا انا اسفه يا بابي. اسف على ايه؟ واحدة تروح 100 يجوا. كويس انك ريحتيني من خليتها، ولا يهمك ما تزعليش. تحت امرك يا سعاده البيت. ازيك يا حبشي وازاي احوالك؟ مبسوط؟ مستور والحمد لله يا سعاده الباشا. اما هي مستوره بتطمع علينا يا راجل يا طيب. اديني منديلك يا عم حبشي. منديلي؟ منديلي يا سعاده البيت بس اصله مش نظيف. وانا همسح وشي فيها روح امك. انا هتف فيه. اتفضل يا سعاده البيت. هيروين يا راجل يا طيب. انا هسامحك يا عم حبشي، بس قول لي والنبي بتبيع كام منديل في اليوم وبتكسب كام؟ علمني. انا لا ببيع ولا بشتري يا سعاده البيت، وشرفك انت بشمه بس. معلش ارحمني يا سعاده البيت، ابوس رجلك ارحمني، ابوس رجلك ارحمني. ما تخافش يا عم حبشي، انت برضو الراجل بتاعي. حمزه عمرك ايه؟ عم حبشي ده الراجل بتاعنا، عايزك تريحه وتبسطه على الاخر. مش ارحمني يا احمد، سامحني يا احمد، ارحمني. اتفوق على دي شغلانه، محدش بقى عنده ضمير. ايه الاخبار يا نهله؟ انا بعتلكوا ايميل بكل المعلومات اللي قدرت اوصل لها. مش كفايه يا نهله، احنا زارعينك هناك عشان تعرفي كل حاجه عنه. ها؟ بيتكلم مع مين؟ بيتعرف بمين؟ حساباته ايه في البنوك؟ في حد كبير بيسنده ولا لا؟ كل حاجه يا نهله، كل حاجه. هو دايما بيستعمل الموبايل وما بيديليش فرصه اسمع اي حاجه. احنا رمينا له خوري في السكه، عملية صغيرة كده ب10 مليون، لو نجح فيها هنعمل معاه صفقة العمر له ولينا احنا كمان. انا عايز رشدي يثق فيكي جدا، عايزه يحس كده انك انت قريبة منه قوي قوي قوي. بس خدي بالك، خدي بالك لان دقات قلبه رصاص قاتل. انت بتخوفني يا خواجه. بالعكس، انا عايزك تنجحي عشان تكسبي ثقته وثقتنا احنا كمان. طب وعماد؟ عماد ده مجرد عازف لألحان رشدي، طموحاته أكبر من إمكانياته بكتير. بس ده عايز يحب. خلينا في المهم، احنا الضربة الأولى ممكن تفتح لنا باب نعرف منه كل حاجة. والباب ده مش محتاج مفتاح؟
انا هديلك مفتاح ذهب يا نهله. اتفضل. صباح الخير يا فندم. صباح النور. لو سمحتي ممكن اقابل رشدي بيه؟ في ميعاد؟ حضرتك اديتيني ميعاد النهارده. انا سعيد محروس عبد الخالق. افتكرت. اتفضل. اتفضل. صباح الخير يا فندم. ايوه يا ابني، في ايه؟ انا كنت جاي اعرض لحضرتك يا فندم سيناريو فيلم من تأليفي. مسميه ايه؟ فخفخينو. ايه فخفخينو دي؟ لو تحب حضرتك احكي لك القصه. فضيلك انا سيبه هنا، لما افضى هبقى اقراه، لو عجبني هخليهم يتصلوا بيك. سيب عنوانك في السكرتاريه، مع السلامه. مساء الخير يا فندم. مساء الخير استاذ رايق، بشرفي انت محظوظ. يسعدني يا استاذ رايق ابلغك ان الجهاز بتاعنا نقلك وظيفه في هيئه النقل العام. هيئة النقل العام يا فندم؟ نعم. يعني بس تخصص يا فندم. يا فندم انا شاكر جدا لسيادتك يا فندم. ربنا يخليك لينا يا فندم، ربنا يخليك لينا. يا فندم انا هكون عند حسن ظن سيادتك يا فندم. انت خريج هندسه مش كده؟ فعلا يا فندم، هندسه وميكانيكا. ايوه بس احنا لقينا لك وظيفه عندنا بعيده عن الشحم والمازوت والموتورات عشان تفضل رايق كده على طول ونضيف. ربنا يخليك لينا يا فندم. فين يا فندم؟ في هيئه التحصيل والتوريد. التحصيل والتوريد؟ مش فاهم سيادتك. يعني هتحصل الفلوس من الركاب وتوردها الخزنه اخر الورديه. الدوريه ازاي يعني يا فندم؟ الورديه. كمساري؟ نعم. بعد ما شقيت اشتغل كمساري، انا مهندس. روق يا رايق يا رايق، روق. الكمساري ده كان اسم قديم يا رايق، دلوقتي مع التقدم اللي احنا فيه بقى اسمه محصل. بس انا مهندس. اوعى اللي بتسيلي مهندس، ما انا عارف انك مهندس. احمد ربنا اللي لقينا لك شغله غيرك ممكن يحبس سنين وما يلاقيهاش. الحمد لله يا اخي، ده انا حفيت سنين لحد ما خدت الشهاده الكبيره، دلوقتي اشتغل كمساري. على فكره انت كده بتهين مهنه الكمساري وانت حر. احملك المسؤوليه. انا بهين. انا مهندس اشتغل كمساري. انتوا وين يا ابن العم؟ انا حضرتك الحلوطي. حظي. احنا من الاول ما كانش المفروض نشتغل الشغلانه دي، بقى بعد كل المذاكره اللي ذاكرناها والشهادات اللي خدناها واحلامنا يا سلوى اللي حلمناها نروح نشتغل في مكان معفن زي ده جرسونات. هو كان في شغل تاني واحنا رفضناه؟ نصبر يا سلوى، نصبر وندور واكيد هنلاقي. كان غير نشطر. سلوى هترجعي تاني تشغلي لي الاسطوانه دي وتقعدي تنكدي عليا وتكسري في مقاديفي؟ انا ما بكسرش في مقاديفك ولا حاجه، انا بس عايزه افهمك ان في ملايين غيرنا معاهم بكالوريوس ومعاهم كل حاجه ويتمنوا يشتغلوا شغلانه اللي مش عاجباك واقل منها كمان. انت قصدك تقولي ايه؟ انا مش فاهم.
قصدي اقول ان انا كمان ما كانتش عاجباني الشغلانه دي، بس انا اشتغلت عشان خاطر الفلوس، عشان انا محتاجه الفلوس دي. في البيت عندي لو عرفوا ان انا خلاص اتطردت من الشغل هيقلبوها محزنه، لان هم عارفين ان الفلوس دي احنا بنعيش بيها. هنعيش يا سامي، صدقيني هنعيش. ما هو لازم يكون في حل عشان ما نبقاش مذلولين لواحد زي الاقرع ده اللي طمعان في عرضنا، ولا الخروف التاني ابو قرنين اللي عايز يشتري ويبيع في شرفنا. الو. اهلا اهلا سعاده الباشا. تسليم النهارده؟ هتسلم وتستلم، بس تخلي بالك من اللي هقول لك عليه كويس. باشا احنا بننفذ تعليمات سعادتك. وانت بتسلم تستلم. دور يا باشا. يا منى يلا يا بنت. يلا على فين يا بابا؟ مش ميعاد عريسك دلوقتي؟ بس يا بابا اوعي تجيبي سيره عريسك ده اللي انت بتقولي عليه، فاهمه ولا لا؟ ده ولد صايع ما ينفعش للجواز. عريس في اليد احسن من 10 على الشجره. انا بقى مش عايزه ال10 بتوعك دول يا بابا، انا عايزه واحد بس. هو الصفطاوي الراجل كده. خلاص يا مع السلامه. بقول لك ايه، ما تدلقش عليه. انا مش ناقص الحته. اتفضلي اتفضلي. ايوه اهلا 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 بسعاده الباشا. صفطاوي كبير المعلمين لماده المحاسبه في المدارس الثانويه التجاريه. اتفضل يا فندم. صفطاوي كبير المعلمين في ماده المحاسبه في المدارس الثانويه التجاريه. اهلا يا ابني، اتفضل استريح. اتفضل. انا احب البساط احمدي علشان بقى المشاريب تبقى سريعه. مشاريب سريعه؟ يا ريت تعمل لنا حاجه نشربها بسرعه وشوف لنا ابونا فين. الطقم ده انا جبته هديه للعروسه، ولاني لسه ما اعرفش مقاساتها قلت اجيبه اول سايز عشان يلبس اي حد، وجبته من اغلى نوع 132 جنيه. اهلا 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 يا عروسه. صفطاوي كبير معلمين ماده المحاسبه. حياتي كلها ارقام، العيال في المدرسه بيسموني كالكوليتور، انا حاسبه يعني. ايه رايك؟ حلوين دول؟ لايقين عليكي؟ ما قلتليش يا عمي انت عايز فيها كام بالظبط؟ تدفعوا اخويا. لا انا ما احبش كده، انت برضو لازم تبقى مرضي. ما بين البايع والشاري يفتح الله. انت جاي تشتري جاموسه؟ اتفضل اطلع بره وبحسبها كويس كبير المعلمين. ايه ده؟ بره. انتوا ليه بتعملوا كده؟ معلش ما يخسرش، هو برضه اون تايم بره يعني. بره وهتحطك معاك. تدهلي في قميصك كده يا بابا، في الاخر بيرسوا. مش قلتلك نقطه؟ اهلا يا خواجه خوري. تمام رشدي بك، تكرم عيونك يا زلمه. نحن بنتمنى على الصفقات اللي جايه تكون اكبر من هيك بكتير ان شاء الله. عماد خد الشنطه. تمام يا عماد. ايه اللي بيحصل؟ رشدي بك، نحن تجار كبار ما يصير بيننا الغدر. تجار كبار زي ما بتقول، عشان كده كان لازم تكون حريص عن كده. اللي اتقتلوا دول 2 مرشدين بوليس. يلا شكرا. خد بضاعتك واتكل على الله. تكرم عيونك. شكرا رشدي بك.
اوكي الكولي ليتر باي. رشدي بيه، ايوه في حاجه يا انسه؟ ليا امنيه يا ريت تحققها لي. ايه المرتب مش عاجبك؟ لا، عيد ميلادي بكره. عايزه اجازه. انا عايزه حضرتك تشرفني بكره في شقتي المتواضعه، اتشرف بيك قدام اصحابي واوعدك انك مش هتندم. طب سيبي عنوانك وانا هشوف ظروفي ايه. بليز يا رشدي بيه. ايه خلاص.
حد يلم. اخس عليك يا ايدي كده توقعي الميه على سيدي. رجلي يا مروشه، مالك خايفه كده ليه؟ خايفه من سعاده البيت؟ معلش يا سعاده الباشا، خدمتك وغلط. بعد الاذن والدستور لا ينكشف المستور، اروح اجيب الخيشه امسح اللي ساح والم اللي اتبعتر ورايا على المطبخ. يا لهوي، ويسكي؟ امال ايه اللي كنت بتشربه ده؟ عشان اعرف نوعه بس. انت ناوي على ايه يا شقي؟ بقولك ايه، انا هروح المطبخ مطرح ما بنام يا سيدي. كل ده يطلع منك موسى السيد. يا رشدي يلا بقى قبل ما تفقد لي رشدي. كيف لا ياكلوك يا حته انا بقلقك من حته ولا اكل حته واسيب حته وحته لا اكل كله. اي خدمه حضرتك؟ الانسه رانيا. الاستاذ رشدي موجود؟ اقول له مين حضرتك؟ انا سعيد. طب دقيقه بعد اذنك اديله خبر. مين على الباب؟ واحد اسمه سعيد عايز البيت. طب روحي. ازيك يا سعيد؟ عامل ايه؟ تعالى. ايه مالك قلقان كده ليه؟ مش عارفه مالي يعني. قلقان ومتلخبط ومش عارف اتصرف ازاي. لا ما تقلقش، بابي طيب قوي، ما بيرفضليش طلب. تعالى يا سعيد. رانيا تعالي هنا. ده سعيد يا بابي اللي قلت لك عليه. انا شفتك فين قبل كده؟ انا اللي جيت لحضرتك الشركه وقدمت لك سيناريو في فخينه. رانيا قالت لي انك جاي تقابلني عشان تطلب ايدها مني. ده شرف كبير ليا يا فندم بعد موافقه سعادتك. شوف يا سعيد، انا ماليش في الدنيا دي غير بنتي رانيا، وصعب عليا قوي اعيش من غيرها. عشان كده انا عاوز بعد ما تتجوزوا يعني تبقى تيجي تعيش معانا هنا. الفيلا زي ما انت شايف واسعة ومليانة شغالين، مش هتفرق لو زادوا واحد. انت بتشتغل ايه غير حكاية السيناريو؟ والله يا فندم انا لسه بدور على شغل من ساعة ما اتخرجت من كلية التجارة. يبقى خلاص انا هشغلك عندي مدير لاي ادارة في شركاتي. تعرف رانيا مصاريفها كتير ومش هتقدر عليها. وبالمرة طبعا اكيد حضرتك هتقترح عليا انك تجيب حاجة ذهب او الماظ وتديها لي علشان اديها انا الرانيا على انها مني. اوكي، تبقوا تنزلوا تختاروا الشبكة اللي تعجبكم وخلي الجواهرجي يبعت لي الفاتورة. بعد اذنك يا رشدي بيه، يا ريت تديني وقت افكر في نظريتك الجديدة في الجواز. وانا قلت حاجة غلط؟
طلبت منك شيء مستحيل؟ بالعكس، انت خليتني اشوف الحقيقه الغايبه عني. حقيقة ايه؟ حقيقه ان ازاي افكر اتجوز وانا ما عنديش اوضه اسكن فيها مراتي، ولا دخل اصرف منه على اللي هتجوزها. هو ده المستحيل بعينه يا رشدي بيه. افهم من كده انك بترفض تتجوز بنتي؟ ارفض بالثلاثه. انا اسف لضياع وقتك يا رشدي بيه، عن اذنكم. اوعى الكلاب تعضك وانت ماشي. ايه ده؟ جايبالي واحد شحات مجنون عشان تتجوزيه؟ يا سعيد بنت رانيا تعالي هنا. سعيد الحيوان اللي كان هنا ده عكني مزاجي. شوف لنا سهره منيله نسهرها النهارده. معاش اللي يعكر مزاج سعادتك، انا عارف بقى اللي يروق مزاج سعادتك. انا بقى هاخدك حته مكان ما يخطرش على بالك، في كل الالوان، في اللي كده واللي كده. تجي لي 9 بالليل حاجه دنس على الاخر ومره سعاده البيت. اهلا وسهلا، اتفضل. اتفضل هنا. نرجس. انا اسمي نرجس. تشرب ايه يا باشا؟ والحقيقه نرجس بفكر اشرب حاجه ما شربتهاش قبل كده. يبقى مفيش غيره كوكتيل بيرستيل اللي يطلعوا ما ينزلوش. سلم ايه؟ سلم الضياع؟ فاشر ده سلم الهوا يا باشا، سلم الهوا السايح والنايح واللي لا فيه عدو ولا عزوم. على ضمانتك؟ على ضمانة اللي شربوا وطلع السلم من اوله، واللي رجعوا لي تاني وطلعوا ونزلوا وشكروني وقفلوني. خلاص هات لنا بين السلم ده. عينيا. اتفضل يا باشا. بس ساتر بيشربوا ازاي ده؟ مين دي؟ دي بقى فوفو نجمة الرقص الشرقي. ما تعرفش انا مين؟ انا البت الهلاهلا. انا البت الهلاهلا، انا الروشة بتاع كله. انا البت الهلاهلا، انا الروشة بتاع كله. واللي يغمز لي ولا يغمز لي، اللي يغمز لي ولا يغمز لي يبقى يا ويلو يا زلو. البت الهلاهلا. البت
هلا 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 هلا. ايه العز ده كله يا باشا؟ وشرفك انت اول امرأة تخش الفيلا دي. خش غرفة العمليات. ايوه يا باشا. وطي هاتي دول. كل دي كرامة يا بنت. ايه ده؟ هاتيهم بسرعة. ايه دول يا بيه؟ دول هتلبسيهم. انا البس دول؟ دول هدوم شغالات. انت احسن من هند رستم، احسن من نادية لطفي، احسن من جولي كريستي وصوفيا لورين. والست هند رستم يا اخويا واللي انت بتقول عليهم دول لبسوا دول هنا؟ هنا ايه؟ في السيما يا بنت. انت اجدع منهم. اذا كان كده ماشي، ما يضرش يا باشا. البس وانا هاجي فيهم ايه؟ ما تلبسيني يا ماما. اوام. لا الاول وبعدين البسي. تلبسيني يا ماما. اللي انت عملته ده يا سعيد مش ده اليوم اللي احنا كنا بنتمناه؟ وبستناه، بس مش كده يا رانيا. يا رانيا رغم كل الظروف انا عندي كرامه. ومين اللي داس على كرامتك؟ يا رانيا مش انا اللي انتهز فرصه. ما ينفعش ابقى شرابة خرج عند ابوكي لمجرد ان انا جوز بنته. ما ينفعش. انا لازم اكون جدير بيك يا رانيا، فاهمه؟ ايه يا نالا؟ رشدي بيه ماله؟ لا بيرد على تليفونات ولا جه المكتب ولا موجود في البيت. هو في ايه؟ ما تقلقش يا فندم، وعموما اول ما هيوصل هديك خبر. ارجوكي. اسمع يا راجل انت. نعم يا استاذه نهله. بقول لك ايه، انت ما تعرفنيش كويس بس انا قرصتي والقبر. خبر ايه؟ انا حصل مني حاجه يا استاذه نهله؟ هي كلمه واحده من غير لا تهتها ولا نقنقه. رشدي بيه فين؟ بتقولي ايه؟ مع خدامه جديده؟ بس المره دي ذوق واطي قوي. لا خلاص احنا ملناش دعوه بنظام الخدامين ده. احنا لينا شغلنا وبس. اوكي؟ ايه يا حبيبتي في ايه؟ بابي بصراحة كده بقى أنا عايزة أكافح. ايه؟ تكافحي؟ كافحي ايه؟ يعني أشتغل وأشقى وأتعب وأعمل بيتي كمان من عرق جبيني. وبصراحة يا بابي عشان أساعد سعيد ونعمل بيت صغير كده وأتجوز بقى. حبيبتي أنا حلت لكم كل المشاكل دي. ايوه يا بابي بس انا محتاجه اشتغل واشقى واعمل بيتي من عرق جبيني. وبعدين بقى سعيد معاه حق في الموضوع ده. يخرب بيت سعيد على اليوم اللي شفتك فيه سعيد. حاضر يا حبيبتي، من بكره هشغلك هتبقي نائب رئيس مجلس اداره مجموعه شركاتي وهديلك 1000 جنيه في الشهر. مبسوطه؟ يا بابي انت بتاخدني على قد عقلي. انا محتاجه اكافح كفوحه واتشقلب، قصدي يعني اشقى واتعب. انا عايزه اشتغل شغلانه كده بجد اشقى فيها واتعب واكافح. اعملك ايه يعني؟ ابعتك تكنسي الشوارع ولا تشتغلي في الفاعل عشان تحس انك بتكافحي انت والصايع بتاعك ده؟ امشي نعال ابوك يا ابو سعيد، امشي. اهلا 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 يا معلم حربي، الحمد لله على السلامه. يا سلام، وعرفت ازاي انا حربي؟ خلاص يا معلم اشم ريحتك من على بعد كيلو. طب يا اخويا خش شوف الزباين اللي جوه قاعد زي خش. ايوه كده يبقى احنا في ميدان الفرسان. الله ايه يا اولاد، مش بعاده يعني، مش طالع لكم حس، عاملين كده زي ما تكون قاعدين في عزا. طب ما احنا فعلا بنعزي يا عم رجب، بس بنعزي في حياتنا ومستقبلنا. يا عم سلم امورك لله، ان شاء الله هيفرجها. انتوا على فكره ولاد حلال، ليكوا عندي مكنه هتضيع عنكم الهم والغم ده كله. الله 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 يا استاذ رجب اللي انت عامله ها، تاخد الزباين توديهم في حته ثانيه. طب يا اخي اعزمني يا اخي، اعزمني عشان اجي افرفش معاكم. هو انا هتفوتني حاجه زي دي برضه يا معلم حربي؟ هي القعده تحلو من غيرك؟ امال مين اللي هيدفع الحساب؟
ادي واحد لا تقع يا ما يقع الا الشاطر. اتفضل السعيد يا واد يا نادر. ايوه يا معلم. تعالى هلا خد بايدي. يا اهلا. يلا يا نادر خش بالمعلوم على المعلم في الاول. حاضر يا معلم. اتفضل يا باشا. العيال جت اهي. الواد رايق وفرحان الدنيا يا عم رجب. يا نادر. ايوه يا ريس. يا ناس البوات. فزع ازيك يا عم عربي. عم رجب. لا انا ارتست اهو. دول يا ابني صب على اخواتك. ادي بوسه بس. السلام عليكم. سلام. ما سلامش ليه؟ ما انت صغير. صباح الانفاس يا سلسة. سعيد انت عامل لنا مشاكل وعايزين نحل مشاكلك يا سعيد. احلى صح. احلى ناس صاحب معاهم. ستر يا سعيد. بس الاهم من الستر انك تكتب على ستر وتسيب ستر. اصحى فوق بقى. احنا خلاص بقينا الصبح. انا مش سامع اي كركره. شكلنا احنا الوحيدين في المخروبه دي. خرب عقلك يا ده العبقريه دي كلها. شركة الكوزماتكس والكريمات بعت لنا الشحنة دي الأسبوع الجاي. اقعد في حاجة أهم من كده. اقعد. خير. ده خير وخير كمان. تصور حتة واد صرصار حط ايده على فكرة ما خطرتش على بالي العمر كله. أنا مش فاهم حاجة. هفهمك. الواد اللي اسمه سعيد جاب لي سيناريو لقيت فيه حتة فكرة جهنمية مرسومة بإيدين شياطين. أنت ناوي تعمل فيلم؟ فيلم واقعي. بعد ما هننفذه هيدرسوه في أكاديمية الشرطة. كده بقى أنت شوقتني. طب ما تديني السيناريو ده نقراه بقى. بعدين يا مان بعدين يا أخي. نهلة نهلة. أمرك يا وزير. أنت فين؟ اطلبي لي سيد السواق بسرعة. شركة إعلانات تنظم مباراة بين بطل في ملاكمة الشوارع وأي شخص يتحداه يحصل على 100,000 دولار. قريت الخبر ده يا سادة؟ يا ابني انت اهبل يا ابني. ده بطل العالم. هتعمل ايه بس معاه؟ ياد لو كسبت هاخد 100,000 دولار. ولو خسرت يا عم الباشمهندس؟ مكتوب قدامك 10,000 دولار. طب افرض مت بس. ما تفرقش. ما احنا هنعمل ايه بحياتنا المهببة دي؟ سيداتي يا نساء وإنا مع إصابة مع المتعة مع ماتش كيك بوكس بين كابتن خالد الشيخ ورايم معروف. انت باين عليه مجنون. هو بيتنطط كده ليه؟ احنا نلعب الشلاليت. ولا يهمك. انت اقوى منك كتير. ماشي يا حبيبي. قرب المسافه بينك وبينه وخلي بالك من دماغك وهكاتك وخليها فيها سرعه وباور. واخد بالك؟ بص يا اسمع ولد انت وهو. اللي هيغلط فيكم او هيضرب تحت الحزام انا هطلع عين امه وعين خالته وعين عمته كمان.
عرفت. طب انا هوريك شغلتي ازاي. Box on. كده في نفسه. ايه اللي انت عملته ده يا حيوان؟ انت مش عارف ده مين؟ اخلص! نعم يا اخويا؟ رايق. استنى انت بس، المهندس اللي جالكم مضروب في الماتش، اوضته فين؟ اوضه 110. شكرا. يلا يلا يا اخويا. رايق على الاخر. ايه يا مالك مبرق كده ليه؟ متقلقوش عليا، احنا ياما اتضربنا كتير. يلا يا سعيد، خد اخوك الافوكاتو يلا عشان تلحق تقبض ال 10,000 دولار بتوع الهزيمه. يلا يا سعيد، يلا حبيبي، يلا فرحان. يا عبيط يا ابن العبيط. ايه يا عم في ايه؟ ما تقلقش ما تقلقش يا ابن الهبل. خصومات عباره عن ضرائب عامه وضريبه مبيعات. مبيعات ايه؟ هو احنا بعنا اخونا؟ يا عم زي بعضه. معلش هي كده. ماشي زي بعضه. ورسم تنميه. تنميه؟ هي البلد عايزه مننا تنميه؟ ده احنا اللي عايزين نتنمى. ومعونة شتاء وسداد ديون مصر ودعم محدود الدخل ودعم جهاز الرياضة ودعم رابطة مشجعي منتخب مصر وتحيا مصر والمساهمة في مشروع أولاد الشوارع. يبقى اللي باقي لأخوكوا في ذمتي أهو. اتفضل. ايه دول حضرتك؟ دول 45 دولار أمريكي، دولار ينطح دولار، وأرجوكم علشان خاطر الحقوا بسرعة غيروهم لأن الدولار في النازل، وقريب قوي بأمر الله الدولار هيبقى بجنيه.
صباح الخير. اهلا. يا ترى حضرتك فاكراني؟ طبعا. طب انا جاي اسال على السيناريو بتاعي. رشدي بيه، الاستاذ سعيد هنا وجاي يسال على السيناريو بتاعه. وليه ويجي بعدين؟ انا هخش له دلوقتي، لا بعدين ولا قبلين. يا استاذ سعيد، انت يا استاذ، انت يا استاذ، يا استاذ مش معقول كده. وزي ما اتفقنا. ايوه ماشي اوكي سلام. انت انا صاحب سيناريو فخفخينه. اتفضل اقعد. خير؟ الواضح كده ان السيناريو بتاعي ما عجبش حضرتك. مفيش مشكله، لو سمحت انا عايزه عشان هوديه لشركه انتاج تانية. عجبتهم الفكره وهينتجوه. طب ما انا كمان عجبتني الفكره وهنفذها يا ابني. يبقى تكتب لي عقد دلوقتي. يا سلام ماشي نمضي العقد، بس الميزانيه لسه ما اتعملتش. انت عارف فيلم زي ده هيكلف كام؟ مش اقل من 15 مليون جنيه. فيلم زي ده لازم اوفر له اكبر نجوم في البلد. المخرج بقى لازم يكون مخرج عالمي. المصور لازم يكون واخد اوسكار. الكلام ده بجد يا رشدي بيه؟ بهزر معاك. فيلم زي ده مش عايز لهوجه. يعني ممكن كده كام اسبوع ونبتدي التصوير؟ اسبوع ده بقول لك فيلم كبير، مش اقل من 5-6 اشهر. ياه 5-6 اشهر؟ امال انت فاهم ده يبقى فيلم الموسم وكل موسم كمان. انت عارف انا متوقع الفيلم ده يقعد في السينما قد ايه؟ مش اقل من 26 اسبوع. وبكده تبقى اكبر سيناريست في البلد من اول فيلم. مبروك. تعالي انا اللي عايزك. حاضر يا فندم. اكتبي ايصال عربون للاستاذ ب 10,000 جنيه. انا هدي لك 250,000. الاستاذ شرب حاجه؟ تحب تشرب حاجه؟ لا مش عايز حاجه ميرسي. لا لازم تشرب حاجه. هاتوا له حاجه ساعه. اتفضل. قول لي انت خريج ايه؟ انا حضرتك بكالوريوس تجاره اداره اعمال. بقول لك ايه يا استاذ سعيد، انا عندي مصنع ادوات تجميل، عايزك تشرف عليه ال5-6 شهور الجايين دول. بس انا لا بفهم في ادوات التجميل ولا البودره ولا الكلام ده. هتفهم، كله هيجي بالخبره. خلاص يا رشدي بيه اجرب. برافو عليك. خد دول بقى مشي حالك على ما نتفق على المرتب. نهله بره هتفهمك على نظام عملنا ازاي. انا بكده يا حبيبي اطمنت على مستقبل بنتي معاك. مع السلامه. بكده يا حبيبي تبقى دخلت الفخ فخينه. ده بقى مسيو جورج، الدراع اليمين بتاع مسيو جاك، احد كبار رجال المافيا في فرنسا. تفتكر في ايه بينهم؟ انا مش عايز تفكير ولا احتمالات، انا عايز تأكيد. انا لازم اعرف ايه اللي بينهم. ورشدي كان على علم بالمقابلة دي ولا عماد بيلعب لحسابه؟ بيتهيألي ان عماد هو انا مش عايز فرضيات ولا احتمالات يا نهلة. انا عايز اعرف بالظبط ايه اللي بيحصل. انت مش قلتي لي ان عماد ده عاوز يحب؟ وماله، خليه يحبك بس فتشيه، اعرفي منه بيلعب لحساب رشدي ولا لحسابه ولا لحساب مين بالظبط.
قهوتك يا سعيد بيه. شكرا يا عم فاروق. ايه الاخبار بقى يا عم فاروق؟ بسم الله ما شاء الله، الناس كلها هنا بتشكر في حضرتك كانك بقالك 10 سنين في الشركه. تأمرني بحاجه تانية يا بيه؟ يا ريت تقول لي الشركه دي ايه بالظبط؟ تصنيع ولا تقفيل ولا ايه؟ لا يا بيه، كل حاجه بتتصنع هنا في المعمل تحت يا بيه. تحت فين؟ في البدروم تحت الارض يا بيه. تعرف دول؟ طبعا اعرف عماد، انما التاني ده ما اعرفوش. ده عماد دراعك اليمين مش كده؟ يعني اللي معاه ده بقى جورج الدراع اليمين بتاع ميسي وجاك، اكبر مهربي اوروبا. وده معناه ايه؟ دي مشكلتك بقى، تعرف ايه اللي بينهم. المهم دلوقتي خلينا في شغلنا. امر مستر ديفيد. انت ما زلت الكبير يا رشدي، لذلك انا قررت ان انا ادي لك صفقة ال100 مليون دولار. قلت كام مستر ديفيد؟ 100 مليون دولار يا رشدي. مفيش اجمل من المايه يا رشدي بيه. لا، في اللي اجمل منها بكتير. فين؟ بص وراك وانت هتشوف. دي معاك حق. انا عارف ان معايا حق. اه يا بيبي، قاعد لوحدك ليه؟ مين قال ان لوحدي؟ وانا اوفى الناس معايا. الو. ماشي خلاص يا ابني خلاص. شكرا. ايه الاخبار؟ كله تمام، البضاعة وصلت واتجرشت كمان. $1,000,000 بتوع ابو طاقية. طب وبقية التجار اخبار فلوسهم ايه؟ $100 مليون دخلوا القفص خلاص. اعتقد كده اللعبة خلصت. لا، اللعبة لسه ما خلصتش. برافو رشدي. الو. اهلا يا سعادة الباشا، اهلا وسهلا. البضاعة هتكون في المينا بعد 3 ساعات. رجالتي هناك من امبارح يا باشا، ربنا يخليك لينا، احنا عايشين بنفسك. ماشي يا باشا، مع السلامة. اتفضل يا فندم. اتفضل يا فندم، دي اخر التحريات يا فندم. كويس قوي تمام. ايوه يا عاشور، اخبارك ايه؟ احنا في انتظار اوامر سعادتك يا فندم. ماشي يا فندم. حاضر يا فندم.
تحت امرك يا فندم. مستنيين اوامر ساعتك بالهجوم وهم متلبسين. سيبهم لغايه ما نشوف البضاعه رايحه فين، وساعتها هنصطاد الحوت الكبير. تأمرني يا فندم. المهم خليك وراهم، ما يغيبوش عن عينيك لحظه. تحريات، اذن نيابه، تلبس، قضيه مستويه 100%. تمام؟ محدش يتحرك فيكم. ايه ده؟ في ايه؟ البضاعة دي مش بتاعتك؟ مقدرش اقول لا. انت مقبوض عليك متلبس. لبس؟ اتفضل معايا. رشدي بقى استاذنك انا بقى اجيلك في وقت تاني، شكلك مشغول. ايه رايح فين؟ مشغول ايه؟ امسكوها كمان، خدوه معاكم. يا مين؟ ايوه يا فندم. خدهم على الحجز. حاضر يا فندم. حجز ايه يا فندم؟ انا برضه قاعد في الحجز. ايه تحبوا نحجز لكم في الشيراتون ولا ايه؟ يا ريت يا باشا. ما الفرش يسمع. خدهم على الحجز. اتفضل. يلا. هو عسل ما تخافيش، كل ده كلام فارغ. ما تخافيش يا بنتي. يا اخوانا الراجل ده طول عمره محل ثقه. يا اخوانا اهدوا شويه، احمدوا ربنا ان اسامينا ما جاتش في القضيه، لا كان جالنا اعدام ولا جالنا حبس ولا جالنا اي حاجه. يعني نهدى ونتفرج على الملايين دي كلها والمخدرات اللي هي بتتصادر نتفرج عليها ازاي؟ وتفتكروا ان رشدي هيشيل قضيه لوحده؟ بعد الاطلاع على تقرير المعمل الجنائي اتضح ان الماده المضبوطه ليست سوى بودره لتصنيع ادوات التجميل وليست مخدرات. يا بيه انا قلت لسيادتك قبل كده ان دول ناس شرفاء ودي شكوى كيديه. وبالتالي قررنا نحن احمد شميس وكيل نيابه قصر النيل الافراج عن المتهمين رشدي البنهاوي وعماد الاصيل بضمان محل الاقامه. ايوه مستر ديفيد. مستر ديفيد انا مرعوبه، انا خايفه جدا ومش فاهمه ايه اللي بيحصل. بس احنا فهمنا كل حاجه. طب يعني اعمل ايه انا دلوقتي؟ انا عايزك تسير رشدي زي الاول واكتر. اما حقنا بقى فاحنا هنعرف ناخده حلو قوي. سي عماد هتوفر لي الكميه المطلوبه ازاي؟ شوف مس جورج، كيلو الهيروين الخام بيعمل 5 كيلو مخلوط، انا اقدر اخليهم 6، والكيلو الزياده ده يبقى بتاعك. بس لو رشدي عرف هتبقى مشكله ليك وليه. رشدي بك. يا هلا يا هلا. هلا بالصديق العزيز. والله كلمة صديق بتمناها، بس يا ريت تكون من قلبك الكبير. اتفضل. تكرم عيونك. انت عليك ليا دين كبير قوي صح؟ شو رشدي بك؟ وحياة الله ما نسيت افضالك عليا. شيخوري انا تأكدت انك لاعب سيرك ممتاز، تمشي على كل الحبال كويس قوي. وحياة عيونك يا خيي نمشي على الحبال، نمشي على جمر البراكين طول ما في مصاري حلوة. شوف انا هعمل معاك صفقة ب100 مليون دولار، نصيبك فيها 30%، يعني 30 مليون دولار. انا ما بشتري سمك في مية مثل ما بيقولوا المسروة. لا ما تخافش، اتفضل عاين بنفسك السمك، قصدي البضاعة.
عين وشوف. تمام رشدي بك، بأمرك أمرني. دلوقتي بقى هتحول لي 70% تبعي للبنك ده في سويسرا، وده رقم حسابي هناك. اتفضل. تمام رشدي بك. كويس أوي. اتفضل شوف البضاعة بتاعتك. كله تمام، بس في حاجة مهمة كتير رشدي بك ما تستهين بيها. هي ايه؟ السكرتيرة بتاعتك بتشتغل لحساب ديفيد، وهو اللي زرعها في مكتبك. ها رشدي بيه، تؤمر سعادتك. احرق المخزن والمعمل زي ما اتفقنا. البيت بتاعك فين؟ اتفضل. يا اهلا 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 بالاستاذ العبقري. اتفضل اتفضل ارتاح. ايه مالك متعصب ليه؟ ما طلعش معمل ادوات تجميل، طلع معمل اعداد بودره هيروين. طب ما انا عارف، ودي كانت مسؤوليتي، دلوقتي بقت مسؤوليتنا. مسؤوليتنا؟ انا مالي انا؟ مش انت شغلتك المشرف على المعمل؟ يبقى لازم تكون مسؤول عن كل صغيرة وكبيرة من لحظة ما اشتغلت فيه. اشتغل في المخدرات؟ ما انت سابق واشتغلت فيها، واكبر دليل على كده السيناريو اللي انت كاتبه. السيناريو ده كان مجرد كلام على ورق مش اكتر. بس السيناريو فيه جريمة فكرت فيها. هو عمل السيناريو ده جريمة؟ السيناريو بتاعك فيه سبق الإصرار والترصد والتنفيذ، يبقى جريمة طبعا. اللي أنا كاتبه ده فن. ما هو التفكير في الجريمة فن، والتنفيذ برضه فن. أنت عايز تجنني؟ وافرض اتمسكت؟ ما تخافش، اللي بيتمسكوا دول هم الأغبياء، لكن أنت إنسان ذكي في منتهى الذكاء. أمال أنا معجب بيك ليه؟ بس لازم يا جميل عشان تتمرمغ في الذهب لازم تتمرمغ في الوحل الأول. قلت إيه؟ تتمرمغ؟ يبقى تتمرمغ. مرمغين. طلعش معمل ادوات تجميل، طلع معمل اعداد بودره هيروين. طب ما انا عارف، ودي كانت مسؤوليتي، دلوقتي بقت مسؤوليتنا. مسؤوليتنا؟ انا مش سامع في الكلام ده اي حاجه تقلق. ايوه بس يوديه المعمل. جوز بنته في المستقبل وعايز يضمه ليه. انا رايي بقى انك تخليكي معاه وتجمعي كل المعلومات عنه، ها، عشان ما نخسرهوش وشغلنا يبقى كله نظيف. دول عشان تساعد اخواتك وتدبر حالك وتحضر نفسك للسفر. بس كده انت نفذت السيناريو اللي انا كاتبه بالحرف الواحد. وحقك اهو. انا شريك اساسي بالفكره. انا عايز نص العمليه يا رشدي بيه. بس كده؟ ده انت جوز بنت يا راجل.
جورج بونجور. سافا؟ ده علم سلام ولا استسلام؟ ده طلب حماية يا مسيو جورج. مش فاهم. مسيو جورج، من غير لف ولا دوران، دول 100 مليون دولار تمن البضاعة اللي دفعوها التجار وما استلموهاش، ومش هيستلموها. ازاي؟ باختصار رشدي عمل فخ مدروس ضحك بيه على البوليس والتجار والمافيا. بعروسة حلاوة. والجميلة هتعمل ايه مع ديفيد؟ إذا كان عليا ما تخافش، أنا خلاص بقيت مع عماد. وانا دوري ايه؟ عايزين حمايتك بقى يا مسيو جورج من رشدي ومن ديفيد. والثمن؟ 100 مليون دولار، نصهم صافي لك مقابل حماية، والباقي اعتبره عرض. ايطاليان جابا. لا. صباح الخير يا نهى. صباح الخير. رشدي بيه وصل؟ لسه، ودي حاجة غريبة جدا لأنه مكلمني امبارح وقايل لي تعالي بدري ساعة عشان في موضوع مهم. اتصلت بيه على الموبايل؟ للأسف قافل الموبايل بتاعه. الغايب حجته معاه. الغايب وصل يا عماد. الحمد لله على السلامة يا ريس. تعالى لي انت ونام. خير يا رشدي بيه؟ طبعا خير، وخير كتير قوي والحمد لله. والله؟ طب ما تفرح. يحصل، انما في حفلة هيتحكي عنها، هتكون في ليلة من ليالي الأنس في فيينا على رأي أسمهان. في فيينا مرة واحدة؟ طبعا، انما البداية بقى هتكون هنا في مصر، في حفلة أنا شخصيا سميتها الانتصار الكبير، اللي كل واحد فيكم هياخد فيها حقه مني وابقى خلصت ذمتي. اقعد يا جورج. رشدي بيه، رشدي بيه، انا كنت مجرد ساعي بريد، مش اكتر من كده. انا ما اذيتكش في اي حاجه، انا ولا حاجه يا رشدي بيه، ولا حاجه. هي دي فيينا يا رشدي بيه. انا اسفه، انا ولا حاجه ولا حاجه. انا مش فاهم انتوا بتقولوا ايه. اقعدوا اقعدوا. انا سمعت انك بترقصي كويس، ما تقومي تفرجينا كده عشان خاطر الضيف.
انا ما بعرفش ارقص. برافو رشدي بيه، فعلا دي كان لازم تموت، وانت راجل جدع. ما انا عارف. انت كده مش جدع. عشان تحرموا تعملوا كده تاني.